الطاولة تصنيف T 34، نعمل العدو على الكراسي. بداياتي كانت بديت عام اخر 2002، يعني تو عندي حكاية 16 سنة carrière. معناها بديت ترينيت على 10 سنين الاولانيين، ومن بعد بديت 2012 هزيت عملت معناها ميدالية ذهب، ومعناها زوز ذهب في 100 وفي 200، ومن وقتها معناها شديت ثنية وحطيت معناها ساقيا على الطريق الصحيح. والله الحكاية جات صدفة، اكتشفني مدرب قديم معناها رضا السوداني، نوجه له شكر كبير. قال لي اجا جرب وشوف، جربت تغرمت بالرياضة هذيا والحمد لله توا معناها عمر فيها. اي وين كان هذا؟ في ال lycée في منوبة وين بالضبط؟ اي في منوبة. وانت تقرا secondaire؟ خرجت وقتها من القراية، عملت formation في ال formation وقتها. نحن توا معناها pro ولينا صحيح، معناها حياتنا sport، نترناو صباح وعشية، معناها انا عيشتي وكل شيء من sport، معناها عندي titre animateur وحياتي sport. صحيح هي كل رياضة فيها برشا صعوبات، ونحن أكثر صعوبات هي الأمور المادية وال matériel اللي نخدموا عليه معناها غالي برشا، ومشكلة كي تبدا جديد معناها ما يوفرولكش، يلزمك تخدم بالقديم، يلزمك تضحي تتعذب باش توصل معناها مستوى معين باش يجيبوا لك الجديد. sponsor معناها سيتروين اللي فرحان برشا بيهم ومتفاهمين برشا، وان شاء الله معناها فما برشا حاجات جاية معاهم في المستقبل. صحيح، خاصة انت من الاول معناها كنت في حاجة معناها انسان handicapé، من بعد تتبدل حياتك، معناها تدخل في sport، وال sport راهو بالحق قلب لي حياتي، مخي، كل شيء، معناها نساني في ال handicap، خليني نتعداها، معناها وصلت انا ال niveau توا معناها ال handicap قبلتها وحبيتها، معناها اللي بالحق كي يقول لك انا حبيت ال handicap حبيتها، خاطر هي اللي خلتني معناها باش نعمل ال sport هذايا، وخلتني معناها باش نعمل اسم وندخل في المجتمع هذا. واكثر انسانه انا وقفت معها هي امي وامنت بيا، خاطر من الاول برشا صعوبات، معناها 10 سنين انت تترينا ما عندك حد شيء، ما عملت حد شيء، بالحق صعيبة، والعباد كل تشك، معناها حتى من ال fédération معناها شكت، معناها قالت لك شنو sport و10 سنين ودرا شنو ما عملت شيء. والله حياتي الخاصة معناها أنا إنسان معناها منظم برشا، سعيد برشا، معناها فرحان برشا بعيشتي، معناها عندي صحابي، عندي علاقاتي، عندي جوي، وقت ال sport sport، وقت باش نخرج تفرهيد فرهيد، معناها فما équilibre، عايش satisfait على الاخر. والله بالحق حاجة حلوة، معناها وين تمشي العباد تسلم عليك، العباد فرحانة بيك، العباد تشكر، بالحق حاجة حلوة على الاخر. نظرة الدولة bon على قبل فما تحسن، معناها على قبل فما برشا حاجات، الوزيرة قاعدة يعطيها الصحة قاعدة تخدم، رئيس الحكومة زاد عطانا برشا امتيازات، عطانا أكثر حاجة هي المساواة، وإن شاء الله إن شاء الله مازلنا معناها ماشيين encore، قاعدين معناها كنظرة وكوزارة قاعدين نبدلوا، وإن شاء الله نستناو في les contrats اللي وعدونا بيهم، وإن شاء الله يوفيو بالوعد نتاعهم. côté média، côté média كما قلت لك معناها على قبل فما برشا تبديل، فما توا اللي تلهوى، فما عباد تتبع، فما عباد تفهم، خاصة اللي يفهموا في ال sport نتاعنا قلائل، اما فما معناها فما ثورة في الميديا، فما حاجات قاعدة تبدل. لا tout simplement معناها يلزمك تكون قوي في مخك في قلبك، معناها ما فماش مستحيل، معناها juste معناها تحط ال but معناها قدام عينيك وتوصل، ما تأيسش وكا، معناها ما فما حتى شيء ينجم يوقفك، لا handicap لا عباد لا حتى شيء، على الواحد كي يبدا عنده هدف باش يوصل له.